ده أسرع حاجة. خلوني أشير ماي سكرين كمان عشان لو في حد جديد معانا نبتدي إن احنا طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. احنا المفروض 4 دقايق، نستنى دقيقتين كمان لو حد هيجي وبعد كده نبدأ. لو مش يلاقيكم أنا فين السكرين بتاعي؟ في حد توكينج غيري؟ طيب خلونا نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. وده أول يعني ميت اب هنعمله في 2023. بدأنا موضوع سلسلة الميت ابس ديت من أول 2022 وإن شاء الله مكملين مع بعض. الفكرة ازاي شغالين مع بعض في الميت اب دوت وده اقتراح مننا بالتنظيم من أول ما بدأنا، ولو حد عنده أي اقتراح أفضل منه يقول. إن احنا هدفنا كله إن احنا عايزين نعرف بعض، عايزين نتواصل بشكل أفضل، ويعني يكون في كوميونيتي عربي يعرف بعضه متواصل بشكل جيد. بنتناقش مع بعض الحاجات اللي بتثير اهتمامنا بشكل عام. فعملنا موضوع الميت اب دوت اللي هو شهري، كل يعني أول سبت في كل شهر. بنقسمه ل4 فقرات تقريبا. أول حاجة لو في حد جديد معانا فاحنا بنحب نتعرف عليه وهو يقدر يتعرف على الناس القديمة من خلال انه يرجع للريكوردز. ليه ما نقدرش ان احنا كل مرة نعيد التعريفات؟ عشان الوقت مش اكتر. وبعد كده عندنا فقرة تانية الجديد اللي هو كل واحد بيشير الحاجة اللي لفتت انتباهه الشهر اللي فات. فأنا ببقى مجهزة مجموعة الحاجات اللي أنا لفتت انتباهي، مواضيع اللي لفتت انتباهي، سواء إن أنا قدرت أوصل فيها لمعلومة معينة أو حتى لسه بفكر فيها، مجرد مشاركة أفكار. وبعد كده طلب التعاون اللي هو لو حد عنده مشكلة، حد عايز مساعدة في حاجة، حد عايز يعرض فكرة معينة أو أي من كان عنده سؤال حتى بشكل عام. وبعد كده عندنا الفقرة التعليمية اللي هي بنحاول إن إحنا يعني نتبادل فيها الخبرات والمعلومات. الميت اب بيبقى حاجة يعني فريندلي أكتر، يعني بشكل مش بشكل رسمي، مش ميت اب رسمي يعني كل حاجة فيه لازم تكون بالمسطرة. قد ما هي حاجة إن إحنا بنحاول فيها إن إحنا مع بعض كده بشكل أخوي يعني وغير رسمي، إن إحنا نتعارف ونتشارك معلومات ونفكر بصوت عالي. ممكن تكون أفكارنا كلها صحيحة، ممكن يكون نتخللها بعض الأشياء خاطئة، وده طبيعي لأن إحنا في الآخر بشر. لو هنبدأ يعني أتمنى الناس الجديدة معانا لو تعرفنا بنفسها. آه بنبدأ مع بعض. أنا عايزين بس نعرف اسمك إيه أو اسمك إيه، من مين بالظبط، بتشتغل إيه. اتعرفت إمتى على البلوك تشين وإزاي. إيه اللي بتذاكره، إيه الحاجات اللي أنت مهتم بيها، عشان لو في أي حد من بلدك أو مهتم إن هو يتواصل أو حتى بيشارك معاك نفس اللي أنت مهتم بيه يقدر إن هو يتواصل معاك. فمين يحب إن هو يتطوع ويبدأ ويقول يعرفنا بيه حد جديد ما كانش مشارك معانا قبل كده؟ أنا اتفضل. ممكن. أيمن هنا. اتفضل. هو النظام واحد يرفع إيده ولا لا، ولا بس كده يعني على طول؟ عادي براحتك. يعني الموضوع لما بيبقى عدد صغير بيبقى الموضوع عادي مفتوح، خاصة في المناقشات. ولو العدد كبير قوي بس الموضوع بيبقى على حسب وقت الناس، ساعتها بنطلب مم. بس الناس تبقى عادي. طيب، السلام عليكم جميعا. معاكم أخوكم أيمن عبد المنعم. actually عايش في أمريكا، أصل مصري بس مولود في أمريكا. ف يعني العربي يعني
زي عسل اسود كده يعني، فمعلش يعني. وخاصة يعني لو هنتكلم، وخاصة لو احنا هنتكلم على حاجة تكنيكال بقى، يعني it's gonna be English. بس انا يعني بقالي، انا بشتغل مع شركة ستارت اب اسمها Third Web. It's a Series A stage company. انا بقالي مع الشركة سنة full time. انا يعني بشتغل في الويب 3 والبلوك تشين بقالي يمكن سنة ونص. انا مسؤول على ال يعني الريليشن شيبس مع الزبون، يعني مهم. customer relationships, customer success, developer success. هو طبعا هيكون في فقرة يعني بعد بتاعتك. يعني بتاعتي انا، أيوة. فهتكلم على ثيرد ويب ناو. عايزة أقول بس بس إن يعني الباشمهندس بس أيمن هو يعني الضيف الشرفي للحلقة النهاردة. بس يعني اتعرفت على Arabs in Blockchain actually على لينكد ان. اظن ان انا شفت حاجه منك ايمان، وانا مهم. يعني عشان انا دلوقتي في مصر، وانا يعني بزور مصر. أيوة. ونفسي ان انا يعني اعمل نتوركينج مع يعني الديفلوبرز والبروجكتس اللي هنا في المنطقه. فطبعا لما مهم. شفت الجروب Arabs in Blockchain، فانا يعني انا بتاع الزبون، انتوا زبايني. فيعني اللي عايز حاجه أنا أول مني، زبونة. عنده افكار او كده بعد النهارده، يعني reach out to me على لينكدين، reach out to me على تويتر. يعني انا احب ان انا اساعد يعني فشغلتي. أنا أول زبونة معاك. ويعني لو فعلا كان الموضوع من بدري شويه كنا قدرنا نظبط حاجه ان بيرسون عملناها قبل كده. وحاجه من اه. اللي احنا بنتارجتها، يعني احنا بنحاول دلوقتي نتواصل مع ناس في جامعه الازهر ان احنا هننظم يوم للديفلوبرز في جامعه الازهر. دي من الحاجات اللي امم. شغالين عليها. ف اه. والفيجن بتاعتنا كاربسن بلوك تشين ان احنا نبتدي نتارجت الجامعات، امم. عشان يا ريت. نوصل لعدد كوميونيتي اكبر او نكبر الكوميونيتي بشكل كبير. ولان انا ديفلوبر بدرجه من الدرجات ده بيصطبغ على الحاجات اللي انا بقدمها، فبتبقى بالتارجت اكتر الديفلوبرز. بس امم. بنحاول ما ننساش الناس التانية، فاكيد اكيد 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 يعني انا اول زبونه معاك. ماشي خلاص، تحت امرك. نور. مين تاني يحب يعرفنا؟ في حد تاني حابب يتطوع يعرفنا اسمه ايه؟ مش إلزامي على الناس. فمش لازم على الناس بالاسم يعني، بس لو هو حابب يعرفنا أو هي حابة تعرفنا عن نفسها، دي فرصة كويسة إن احنا نعرف كل واحد بيشتغل في ايه ومهتم بإيه. خليني أدخل أنا كمان لأني ما اتفضل. تعرفتش عليهم كلهم. أي نعم، عبد الله. السلام عليكم للجميع. عبد الله البرغوثي. أتوقع يمكن حكيت مع كثير من الأشخاص اللي موجودين في العرب بلوك تشين انت نجم جروب. الحفلة معانا بقالك شهر. لا أجل، بس وجودكم أو إني ألاقيكم كانت جد فرصة رائعة لي إني أتعرف على جروب مختصة في البلوك تشين في العالم العربي. هذا الشيء كنت بدور عليه بشدة الفترة الماضية كلها. من 3 سنين أنا بلشت مواضيع الكريبتو والبلوك تشين از تريدينج. بعدين بلشت نوعا ما أبني شغف للبلوك تشين تكنولوجي أكثر. فتقريبا من سنتين بلشت على أدور بالتكنولوجي تاعتها أكثر وأتعلم عليها أكثر. وتقريبا من شيء 6 أشهر سجلت في الماسترز بروجرام مع نيكوسيا للبلوك تشين ديجري ماسترز. هلا انا الباك جراوند تاعتي مهندس ميكانيك ميكاترونكس، وعندي ام بي اي من اليو كي، وبشتغل في الهيفي ايكوبمنت. فالكل بيستغرب شو اللي جابك على موضوع البلوك تشين. الموضوع عباره عن شغف وايمان، ايمان تام انه البلوك تشين هي لها مستقبل خرافي. فان شاء الله بهمتكم وبمعرفتكم الواحد بنمي النتورك تاعته وبتعرف على ناس يعني من نفس الوسط بتفيده وبفيدها باي شكل من الاشكال ان شاء الله. وفرصه سعيده مره ثانيه، وكل سنه سالمه، كل سنه وانتم سالمين جميعا. وانت في الصحة والسلامة، ميرسي قوي. على فكرة معايا تربية انجليزي فعادي. اي نعم الموضوع ما بيبقاش سهل زي اللي بيبقى دارس اكاديميك بشكل يعني من مقامة اظفاره يعني، بس يعني انا من اشد المؤمنين بالنظرية بتاعتك ان انت بتتبع شغفك. فما شاء الله صحيح. عليك. صحيح، التوفيق ان شاء الله. اجمعين. في حد تاني حابب يعرفنا بنفسه؟ انا هستنى دقيقتين. لو في حد حابب ميوت على طول ويعرفنا بنفسه يشرفنا اكيد ان احنا نتعرف عليه. آه،
طيب خلينا نروح للفقرة اللي بعد كده. انا بس حابه قبل اي حاجه علق على ايمن وهو بيقول انا زي عسل اسود، احمد حلمي في عسل اسود، هو التشبيه حلو قوي بصراحه. انا بس ما حبيتش انسى النقطه دي، خاصه انت مصري. خلينا نروح للفقره اللي بعد كده بتاعه ايه الجديد. دي الحاجات اللي لفتت انتباهي، واتمنى الناس تشارك معانا الحاجات، يعني معانا الحاجات اللي هي برضه لفتت انتباههم. انا بس بجهز لان انا ذاكرتي جميله شويه فبنسى. فكان أهم الحاجات اللي لفتت انتباهي الفترة اللي فاتت كان طبعا موضوع القبض على سام في جزر بهاما، وبعد كده خرج سميها بقى كفالة أو ضمان، معرفش بصراحة هنسميها ازاي، بس اللي أنا قريته وصلحوا لي معلوماتي وتكرمتم إن هو زي في يدفع كفالة 200 وكذا مليون دولار، بس هو ما دفعش فعليا، ولكن زي أهله وضمان البيت حاجة زي كده، ده اللي فهمته يعني بشكل عام. وهو دلوقتي عايش في تقريبا نسيت المكان في كاليفورنيا، بلد مدينة هناك يعني. آه، لحد محاكمته، يعني زي نظام ان انا بخرج بضمان محل اقامتي او حاجة زي كده. ممكن اكون غلطانة في التشبيه بس ده اللي فهمته. لو حد عنده تعليق على الخبر ده، لو حد عنده تعليق يا عم يدخل يتكلم عادي. احنا مفتقدين بشوي النهارده لان بشوي النهارده العيد بتاعه، كل سنة وهم طيبين يعني. فكان دايما تعليقاته في الحاجات دي بتبقى جميلة. هلا أنا مش تعليق، أنا عبارة عن أخبار سمعتها، الله أعلم مدى مم. صحتها ولا لا، بس يعني سام بيجي من عيلة ويل كونكتد، خلينا نحكي سواء من طرف أمه أو طرف أبوه، ويل كونكتد مع الكونغرس الأمريكي. فموضوع الأخبار اللي كنت أشوفها وأقرأها وأسمعها، موضوع الاف تي اكس والمشاكل اللي صارت فيه كانت بسبب اختلافات داخلية بين أعضاء الكونغرس نفسه. يعني الموضوع كتير كبير، مش أكتر ما إنه موضوع يكون اكسشينج وإنه كوربشن وأشياء زي هيك. وهو موضوع البيل وإنه يطلع البيل، هذه شغلات سهلة كتير على الكونكشن اللي عند أهله مم. باليو اس. أتوقع شغلة كتير سهلة لأنه عندهم كونكشنز بالكونغرس بشكل كبير جدا، سواء مع الجمهوريين أو الديمقراطيين. يمكن أيمن بيعرف باعتبار إنه يمكن سكان أمريكا، يمكن بيعرف معلومات أكثر عن الموضوع هذا. فالموضوع كان أنا حسب ما فهمت لعبة سياسية أكثر ما إنها اقتصادية، خلينا نحكي، أو manipulation في الماركت. والاختلاف اللي صار على إنهم كانوا بيحاولوا يطلعوا قرارات تضر في الاكسشينجز الثانية، خلينا نحكي. وهذه تعارضت مع خلينا نحكي سيزي اللي هو تاع بايننس اخر شيء، واضطر بانه يوقعهم. فيعني اللعبه كلها عباره عن لعبه، انا حسب ما فهمت، سياسيه اقتصاديه، سوري على الكلمه بس وسخه. راحوا ضحيتها ناس كثير للاسف، وهو بالنهايه راح يطلع من غير ما يكون ماله شيء للاسف. أيمن عندك تعليق؟ بحس إن أنت عايش هناك. أنا عايش هناك أم يعني بص، أولا SBF كان، يعني هو طبعا يعني كلامك صح إن أهله يعني أساتذة معروفين في ستانفورد يونيفرسيتي وكده في كاليفورنيا. بس ال- الأكبر حاجة سياسيا إن هو SBF يعني هو كان غني، أو يعني ف يعني السنوات اللي ماضوا كان هو بيدي دونيشنز كتير، خاصة الديمقراطيك بارتي، يعني خاصة الديمقراطيك بارتي هناك في أمريكا. بس المهم يعني إن هو زي وش البروجريسيفز، فهو أدى فلوس كتير للبوليتيشنز، وكمان philanthropic. فعنده وحتى يعني عمل يعني ميديا دونيشنز وكده، فعنده كونكشنز جامد يعني من الناحيه دي. هي المشكله FTX يعني السرقه ان هم كانوا بياخدوا and they were trading the customer funds. يعني عارف، يعني انت you came and انت you thought ان انت اشتريت اثيريوم او بيتكوين. it's in a custodial wallet عندهم. صحيح. هم they were trading that يعني they were trading the customer's money وبدون اي ضمان او حتى ان هم يقولوا. فلما الماركت moved against them، يعني الحكايه دي يعني بتمشي لما الماركت is going up، بس لما الماركت moves against you it's like uh-oh.
راح فين مهم. الفلوس وكده يعني. صحيح. الحكايه complicated يعني. فعشان كده يعني الماني was locked up. اللي كان عنده فلوس ما كانش قادر ان هو يطلع الفلوس من من الاكسشينج. في حاجه موفمنت دلوقتي يعني انا ما اعرفش انتوا سمعتوا عن حاجه اسمها proof of reserves. ريزيرف بس طبعا Yeah, proof of reserves, right? But now there's like يعني كلام على موضوع إن decentralized exchanges إن يكون في services بيعملوا proof of reserve on chain على أساس إنه يعني في ضمان إن مثلا إنه there are funds backing يعني the central exchange ومش إن الفلوس يعني كده سايبة وبره وكده يعني. ف طبعا الضغط كان جامد قوي ايمان. فيعني دلوقتي حتى يعني هو عنده الكونكشنز كل دول، بس the political pressure دلوقتي عشان so much money was lost. فعشان كده هم طلبوه من البهامز، ودلوقتي هو في امريكا، ودلوقتي هو he's in New York، وهو يعني في المحكمة. he's on bail، فيعني هو مش في السجن، بس يعني القضية بتاعته هتتم أظن في يعني ما أعرفش إمتى بالظبط يعني بعد كام شهر يعني. بس يا فده اللي أنا بعرفه. شكرا طيب ده كثير. ياخدنا النقطة برضو، طالما اتكلمنا عن البروف اوف ريزيرف والحاجات دي كلها، النقطة اللي كانت لفتت انتباهي قوي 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 حتة ان هم دايما الكاستوديال والتس المفروض ان هي بارت من الاجريمنت، او ان هي ازاي بتبروتكت اليوزرز ان هم يعملوا انكريبشن لليوزر برايفت كيز. اللي هو الرئيس الجديد للاكستشينج دوت اكتشف ان FTX بتحط البرايفت كي without encryption. طيب هل في أي اتجاه مثلا من الإيكو سيستم بشكل عام ازاي how to prove in this private أو sorry centralized exchange ان هو فعلا protect the user private key، لأن ده part من protection للfunds user funds. ولا عشان ده برضو خدني لحتة ان الاتجاه دلوقتي للاكونت ابستراكشن اللي انا هتكلم عليها شوية، لان انا قعدت اقرا فيها شوية يعني، بس لسه ما لمتش ابعادها كلها. بس دي برضو من الاخبار اللي لفتت انتباهي. فكرة ان بعض الاكسشينجز اللي هي كاستوديال اللي هي بتخلي اليوزر، عشان اوضح الموضوع، ان في نوعين من الاكسشينجز. في اكستشينج سنترلايز اكستشينج زي FTX، اللي هو انت الوالد بتاعتك هو اللي بيتحكم لك فيها، تدخل بيوزر نيم وباسورد عادي او الطريقه اللي انت معتاد عليها، وهو بيبقى متحكم في الوالد بتاعتك. انت ما تعرفش البرايفت كي، هو اللي بيستور البرايفت كي ليك، وبيقول يجي يقول لك هي محفوظه في امان. وفي الديسنترلايزد اكستشينجز زي مثلا يوني سواب اللي فيها انت كيوزر انت معاك البرايفت كي وانت اللي بتتحكم في فلوسك وكل حاجه. ف FTX كان بيحفظ البرايفت كيز بتاعت الوالتس ديت في بشكل غير آمن، اللي هو بيبقى unencrypted. فبالتالي أي attacker، أو حتى لو يعني أي insider في أي malicious actor، يعني أي حد عايز يخترق عايز يضرك، يقدر يضرك بسهولة جدا، لأن البرايفت كيز ديت مش encrypted، وأقدر إن أنا أستغلها. وفي كمان ايمان حاجه في النص. يعني انت قلتي على self custody wallet زي ميتا ماسك او كده، right? self custody wallet معناها ان انت انا بس اللي بعرف الكي. I have to secure the key. لو ضيعت الكي او حد يعني لقى الكي then yeah it's my problem. Yes. وعندك في الاكستريم الثاني عندك الكاستوديال. في حاجه semi custodial كمان، اللي هو there are wallet providers out there where it's custodied بس the custodian has zero access للكيز. وبعدين في كذا طرق يعني of security. and انا زي ما قلت في الشات، انا ما اعرفش انتوا يعني سمعتوا عن حاجه اسمها MPC wallet providers. بس Yes. MPC the MPC is a way to shard different parts of the private key بطريقة to make it more secure. So it's encrypted, it's sharded, and then يعني مثلا and then it's stored في أماكن مختلفة. And في then there are شركات كتيرة بتقدم برودكتس في الموضوع ده، تقريبا 4 اللي أنا سمعت عنهم بتحاول تقدم الموضوع دوت. وفي بيعملوا زي السوشيال ميديا لوجنز، اللي هي بتلوجن with yeah. your جوجل اكاونت، فيسبوك اكاونت، والداتا دي تبقى معمولة وكأن هو في نتورك
عشان خاطر decentralization. هي فكرة ان انا اوكي انت بتسبلت ده على انهي، على عدد معين قد ايه بالظبط، عشان اميك شور ان انا اقدر اتريف الداتا بتاعتي. عايزة بس أعلق هنا، كان ريبورت كنت بقراه قبل الميتنج على طول، كان خاص بالسكيورتي. كان بيقول إن 6% فقط من عدد السكامز أو الفولنربيلتي اللي تمت هي بسبب الكومبرومايزيشن للبرايفت كيز، ولكن ده نتج عنه فقدان كبير جدا يا إما إن هو يبقى جيت كومبرومايزد، أو إن هو يعني بيضيع البرايفت كي بتاعه، فبالتالي ضاع فيها رقم مش فاكرة كام بليون دولار تقريبا. رقم يعني بحاول أوصل للدوكيمنت اللي كنت حاطة فيها النوتس بتاعتي. بس كانت شيء ملفت للنظر قوي. كان الريبورت اللي انا حطاه هنا اللي هو بتاع كوين لايف. في حد حابب يعلق على الموضوع البرايفت كيز غير ايمن؟ نصيحة، أنا بس نصيحة من أنها شو. تجارب ناس كثير. مهم. not your keys not your coins، يعني always هاي خليها القاعدة رقم واحد. فأنا دائما من الداعمين لمبدأ إنه الليدجر أو الثانية اللي هي الكولد وولتس، خلينا نحكي هذول أأمن مهم. شيء، لأنه الواحد يكون يستخدم كريبتوز. دائما الكولد وولت هي الأوبشن نمبر 1، بعدين بنروح على الأونلاين خلينا نحكي أو الويب بيست وولتس، واقل امان موجود في الاكسشينجز اللي هم السنترلايزد. يعني حاولوا دائما اذا حدا عنده كريبتو يخليها في الكولد وولت بتاعته اوف ذا تشين از ماتش از بوسيبل. نصيحه. ما هو احيانا الناس بتضطر انها تروح للاتجاه ده لاسباب كتيره، مش بس عشان خاطر يعني اليوزر اكسبيرينس والفيتشرز الموجوده بس. مش كل حاجه موجوده هناك. فممكن نقول اضافه بس للنقطه بتاعتك، لما ما تسيبش huge amount of money في centralized طبعا exchange. طبعا طبعا طبعا. انا هو الفكره انه اذا بدك تكون في السنترال اكسشينج، اعمل الاكسشينج تاعك وطلع المصاري، ما تخليهم في الاكسشينج، يعني ما يس. تخليهم في الاكسشينج. اكيد. الخبر التاني اللي لفت الانتباه اللي هو بيتكلم ان المارا والت became active بعد ما تم إطلاق سراح أو يعني خروج سام بكفالة أو ضمان. وفي كلام كتير عن الموضوع ده ولغط كتير ما قدرتش أفهمه قوي، بس قدرت إن أنا أشوف إن في ترانزاكشن بتتم على الموضوع. معرفش قوي في القوانين هناك، بس أكيد الناس اللي كإنفسترز بالذات، لأن أكتر ناس خسرانة في الموضوع ده الإنفسترز. ده بالنسبة لهم ملفت للانتباه يعني. منين إن أنت يعني هو ستيل عنده اكسس للانترنت والكمبيوتر، ويقدر ان هو يتحكم ويعمل ترانسفير للفاندز الموجوده. وفي نفس الوقت حسب اللي انا قريته برضه في القانون هناك، ان انت مش من حقك ان انت تعمل اي عمليه يعني دفع فواتير باكتر من تقريبا $100 او حاجه زي كده، باستثناء المحامي بتاعك او اجر المحامي يعني والحاجات دي. فدي برضه من الحاجات اللي لفتت انتباهي، لو حد حابب يعلق عليها. ولو لو حد حابب يضيف حاجة هو مثلا خلال الشهر ده لفتت انتباهه ونحب نسمعها. الحاجة التالتة بقى اللي أنا بصراحة يعني أو آخر حاجتين أنا بقى لي فترة عمالة أقرأ فيهم ولفتين انتباهي جامد. أول حاجة كان في security report طلع من كوين لايف تقريبا، ومعاه بالتعاون مع حد تاني. وكان بصراحة الريبورت على بعضه مثير جدا للاهتمام ان انت تقروا عنه، وحجم السكامز اللي تمت والخسارة اللي تمت وقد ايه حصل فيها مخاسر. فكان بيتكلم ان عدد اللي هي السكيورتي انسيدنتس اللي تمت، عددهم كلهم از توتال 295 واحد في 22، وال up to 3 بليون 0.7 انفقدوا. لكن في 2021 كانوا 9. فهو كأن معرفش، بس هي لفتت انتباهي العدد ده. واللي لفت انتباهي في التقرير نفسه ان هو كمان بيتكلم عن حجم التريدنج اللي بيتم على على NFTs مثلا، ان هو في 22 كان اعلى بكتير جدا من 2020 و2021. وطرق ايفن اللي هي الاويرنس اللي احنا محتاجينه في الويب 3، وايه هي الطرق الاحتيال اللي بتتم بيها، وازاي الناس بتخسر. الريبورت حلو قوي. انا حاطه لينكات الحاجات اللي انا بقراها ديت، بس الريبورت حلو قوي ولفت انتباهي.
لو حد حابب يعلق، وبعد كده هتكلم على account abstraction. معرفش في حد سمع عنه ولا لا. آخر حاجة عندي اللي هي بالنسبة لي ملفتة قوي، اللي هي الاكونت ابستراكشن. عشان لو في حد جديد هنا، الاثيريوم اكونتس نوعين: external owned account و contract account. ده باي ديزاين الاي بي ام، يعني بتبقى شايفة two type of accounts دول. في محاولات، انا اول مرة كنت اسمع عن الاكونت ابستراكشن يعني من يومين ثلاثة ولا حاجة، بس اكتشفت ان هو يعني بيناقش، وفي improvement proposal من 2016 عليه. فكرة إن إحنا عايزين يكون عندنا unified account. الموضوع مثير جدا للاهتمام، لأن هو بيحسن اليوزر اكسبيرينس ويخلق فرص كتيرة جدا، مش بس عشان خاطر اليوزرز، ده كمان البروجكتس أو البروتوكولز اللي built on top of Ethereum، إنها تقدر إن أنت توجد يعني utilization أو value إضافية من البروتوكول بتاعها والتوكنز بتاعها، مش فقط يكون دوت يكون الفاليو منها إنها بتستخدمها في الجفرنس، أو إن هي يعني بتوسع دايرة اليوتيلايزيشن أو الفاليو اللي ممكن تضاف للتوكنز دي خارج نطاق الجفرنس أو الاستخدامات الأخرى، لأنها ممكن تستخدم كمان إن أنا أدفع بيها الجاس فيز. غير بقى المالتي سيجنتشر الريكفري، بيسموها تقريبا السوشيال ريكفري، اللي هو ان انا لو لوست ماي كيز اقدر ريكفر ازاي. بيستخدم دلوقتي في حته ان بيحاولوا يطبقوها في حته ان يكون عندي سمارت والتس، عشان خاطر تنفذ لي عدد كبير جدا من الترانزاكشن بشكل، ويبانوا كانه يعني multiple transactions as one. اقدر recover my keys لو فقدتها. حاجات كتير قوي، افكار كتير فيها وشغالين عليها كتير. لسه ما درستهاش بشكل كويس قوي، بس دي من الحاجات اللي لافتة الانتباه، وبيتكلموا ان هي بادئين فيها زي على ليفل سمارت كونتراكتس دلوقتي. ده اللي فهمته، ممكن يكون غلط، ولكن يعني بيتكلموا ان هو هيحتاجوا يعملوا تغيير في الاي في ام نفسها، فهم عمالين يعني يبحثوا الموضوع بحيث ما يكونش فيه تغيير كبير قوي وجذري، عشان خاطر ما يعني يبقى فيه ادابشن ليها بشكل اكبر، وكمان عشان لسه الموضوع يعني بيدرسوا السكيورتي بتاعته او التفاصيل بتاعته. فدي كانت حاجه لفتت انتباهي قوي، ولسه يعني بقرا فيها اكتر، بس مثيره جدا للاهتمام، وحاسه ان هي هتبقى important topic. يعني وبيتكلموا ان هو يعني دي من الحاجات اللي ممكن تبقى buzzword after the merge. فلو حد عنده تعليق، أيمن، لو أنت أعتقد أنت ممكن تكون الموضوع ده ملم بيه أو كده. actually يعني الموضوع ده يعني حاجة كبيرة في الرود ماب اللي عندنا. هو السبب يعني الأساسي is user experience. يعني دلوقتي يعني if you're a blockchain game مثلا، أو يعني الجيمز مثلا is مثل كويس. يعني دلوقتي it's very impractical في الجيم انه كل مرة ان انت عايز تعمل interaction مثلا مع البلوك تشين محتاج approval من الوالت. واحد بيلعب جيم وبعدين you get prompted with your wallet. طب I'm gonna sign, I have to sign a transaction, I have to sign a transaction, I have to sign a transaction, I have to pay gas. Who's paying gas? What? I don't want to pay gas. ايه الجاس ده اصلا؟ انا يعني ايه يعني right. فالموضوع is really about يعني, and I would say يعني 2023 the big trend is يعني removing crypto from the UX for applications. يعني مفهوم القصد؟ يعني in the same way النهارده يعني in the same way النهارده ان انا كconsumer عايز بس الابلكيشن. موضوع gas, موضوع prompting my wallet, موضوع كده like يعني موضوع يعني it's أنا as a user عايزة friction الويب 2 experience experience. تكون معايا في بالضبط الويب 3 domain. بالضبط. فaccount abstraction is a low level يعني primitive. يعني زي ما انت قلتي يعني it's an EIP proposal right now, so it's an Ethereum proposal على أساس in it's a way for مثلا إن أنا to give approval يعني from my wallet to a smart contract that will essentially act on my behalf.
and the context of how it can act on my behalf is controlled, and I have controls over it, and I can withdraw those permissions very easily. So that's the idea. The idea is مثلا a person registers for an application one time بيعملوا signing مثلا, and in doing so بعد كده there's essentially, think of it as like a smart contract operating on your behalf on the blockchain. وبعد كده it gives optionality للservice provider, in the service provider مثلا can subsidize الgas نفسهم. فيعني account abstraction is one piece of a big puzzle اللي احنا عاوزين كلنا نحلها, اللي انت قلتي يعني كلامك كان جميل ايمان, اللي هي the Web3 application experience should be like Web2 with the benefits of Web3, decentralized, permissionless, I own my data, right? يعني I can take my data, no one يعني كده يعني. ف anyway انا اتفق معاك، لان كمان انا كنت قريت ان هم عايزين يعني في الجيمنج يعملوا حاجه زي ستيشن كيز، نفس الاكسبيرينس. انا لسه تاني يعني بقرا في الموضوع ده بقالي يومين او حاجه، فبدرجه من الدرجات انا حد ما باجي اعرف في الاول، يعني عارف انت اللي هو في الاول ببقى غبيه قوي، وبعدين تدريجي لما بقعد اقرا كتير من ريسورس مختلفه الصوره بتتضح، فبصبر على نفسي شويه. فده اللي لسه في ليفل الغبيه قوي، يعني في معلومات كتيره قدامي بس لسه التربيط نفسه ما جاش. بس انا حسيت ان هو فعلا حاجه مهمه قوي ان احنا ننتبه ليها ونشوف potential use cases ليها، لان هي كتيره. فكره ان يكون عندي جيم وفي زي سيشن كي وبدي permission على ليفل السيشن كي نفسه، وقد ايه ده بيمبروف السكيورتي واليوزر اكسبيرينس، اعتقد ده حاجه يعني interesting جدا. في حد حابب يليب any comment على الموضوع دوت؟ تاني الموضوع كل الحاجات اللي اتكلمت فيها ديت انا سايبه اللينكات بتاعتها لو حد مهتم ان هو يبص على اللينك بتاعها. في حد قبل ما نروح يعني للشق التاني، يعني حابب ان هو يشير معانا اي حاجه شايف ان هي كانت مهمه جدا الفتره اللي فاتت نعرفها، معلومه جديده، حاجه لفتت انتباهه؟ لو في اي حد حابب ان هو يشارك بمعلومه او يعلق على اللي فات، يا ريت لو يانميوت. شكلهم بس المصريين بيحبوا يتكلموا يا ايمان, يعني الغير الغير مصري مش بيتكلم, مش كده ولا لا؟ لا على فكرة في مصريين كتير هنا في الجروب، نصه مصريين بس بدرجة من الدرجات. يعني لو هو ما عندوش حاجة محضرها أو الناس كده أو بشكل عام، خلينا نتفق على حاجة. إحنا في شفت معين بنحاول نحققه في الكوميونيتي، اللي هو يبقى more involved. فإحنا بنزق الناس إنها تبقى more involved وتطلع من الكونفرت زون إنها تبقى مجرد مستمع. فلذلك هتلاقيني بقعد ببوز وبقول يا جماعه لو حد حابب يتعاون معانا يقول حاجه. محمد محمود عمل اميوت اهو يتكلم. محمد عايز تقول حاجه؟ محمد لو بتتكلم انا مش سامعاك. طب انا مش سامعه، معرفش المشكله عندي ولا في ايه، بس نروح للنقطه اللي بعد كده. طب خلينا نروح للنقطة اللي بعد كده، اللي هو فكرة طلب التعاون. لو حد عايز شغال على مشروع محتاج مساعدة، بيدرس شيء عايز يعني أنا ممكن أبدأ في الحتة ديت. أنا مهتمة جدا بموضوع السمارت كونتراكت سيكيورتي مع مؤمن باسل، وتقريبا مؤمن باسل أكتر حد بنتابع مع بعض، بنشير مع بعض يعني الريبورتس، الأخبار الجديدة في الموضوع دوت. بدرجة من لسه كنت بتكلم مع عبد الله فكرة لو في حد مهتم احنا ممكن زي نذاكر مع بعض المواضيع دي سوا. يعني لو في حد مهتم بالسمارت كونتراكت سكيورتي اوديتنج ممكن نشير مع بعض الريسورسز، أهم مشاريع تولز. لو حد مش فاهم حاجة نقدر نشرح لبعض ونساعد بعض فيها. فديت موضوع طلب التعاون أنا بدأت فيه على طول.
وفي كمان لو حد يعني أول مرة يحضر معانا أو ما يعرفش المعلومة ديت، في الجروب عامل تقني انجينيرينج ستادي جروب بالعربي. تقني انجينيرينج دي من أهم المشاريع الموجودة دلوقتي، اللي بتحاول تعلم الناس في الويب 3 يعني مور عن التوكن انجينيرينج. فاحنا فتحنا زي ستادي جروب بالعربي، او مش احنا في مجموعه من التيم يعني من الكوميونتي بداوا بحاجه بالعربي، وبنذاكر مع بعض. ويوم السبت الجاي ان شاء الله هيبقى تقريبا تالت ميتنج لينا بندسكس بالعربي كده اللي احنا فاهمينه، وبنحاول نشرح لبعض. آه لو في حد بقى شغال على حاجة مشابهة، عنده مشكلة، عنده سؤال بشكل عام، يعني أميوت واعرض فكرتك، شرح الفكرة، عايز ايه بالظبط، التواصل في عجالة. حد حابب يشارك؟ جميل. خلينا نروح للفقرة الأخيرة، الفقرة التعليمية اللي باشمهندس أيمن يعني تكرم و آه، بيشارك معنا فيها النهاردة، ويكلمنا أكتر عن creating an NFT drop using third web. انا اكتر حد شغوف ان انا اعرف اكتر على ال يعني ال third web، وازاي ممكن استخدمه، وازاي ممكن اكريت NFT. عارفه ان في ناس هنا حاضرين معانا يبداوا يستخدموا NFTs، ف you can expect ان الليفل الناس مختلف. في ناس فاهمه يعني NFT، في ناس مش فاهمه يعني NFT. لان يعني مش من KYC الناس قبل ما تجوين. انا هستوب شيرنج. واعتقد عندك انا ما كنتش بشوف عندي. الشات. انا اسفه جدا يا جماعه لو انتوا بتكتبوا حاجه في الشات. ما كنتش بشوف الشات. allow you ان انت تشير سكرين ايمن. ماشي ماشي. انت تعملي كده يعني ال ايه يعني نسبة technical versus non technical هنا في الجروب اللي موجودين ممكن يعني. نعمل بول دلوقتي، او اعتقد انت اه كان كريت وتسال. بس انا عارفه ان في ناس اه يعني اسم عدد مش قليل just في يعني. الشات، لو الناس ممكن يس، بس مين يعني تكنيكال يا ايه. جماعه؟ تكنيكال 1، نون تكنيكال 2. بالظبط. 1 1 1 1 2 اوكي تكنيكال ماشي. اكتب 1 لو الخلفيه اوكي تكنيكال، او كلمه تكنيكال. اوكي جنة مي اوكي alright ماشي. اوكي، والناس اللي هم technical معلش one more survey يعني، فاللي technical يعني مثلا one يعني عندكم experience يعني مثلا مع smart contract او يعني or interfaced مع مثلا or built something يعني with a blockchain يعني one او two developer يعني two اللي هو لسه جديد مثلا مع موضوع البلوك تشين خلينا وويب 3 نسميها وكده. او ويب 3 ديفلوبر. لو انت اشتغلت قبل كده على حاجه اه في الويب 3، عملت سمارت كونتراكت او كلام من ده، لو you can define yourself as a web 3 developer 1. لو انت لسه انت ديفلوبر بس in web 2 ولسه بتموف او بتشفت للويب 3، يبقى 2. معلش محمد والي يعني شويه هيكون يعني تكنيكال. انا اوه بصي مش لازم ان هي تكون تكنيكال قوي يعني، بس على اساس ان انا at least يعني يعني I'll be technical بس في نفس الوقت يعني enough للناس اللي هم مش technical. ففي الاول let's see here let me شوف انا share screen. ايوه I can share my you can screen. share screen. I'll share my screen I'll share my whole desktop هنا. ماشي. فهبتدي الاول بس ايه just with a deck كده بسرعة just عشان ايه who's third web احنا بنعمل ايه. اوكي. ماشي. انتوا شايفين sharing my يس. screen ده كويس؟ اوكي ماشي. اوكي. ف يعني انا اقول ان what is third web? Third web is a web3 development toolkit. ماشي. يعني البروبلم ان احنا بنحاول ان احنا نحلها ان النهارده يعني اللي عملوا founding the third web
يعني يمكن يعني اقول لكم يعني the founding story على third web ان في الاول يعني هو الاثنين co-founders كانوا بيحاولوا ان هم عاوزين ان هم يbuild their own web3 application. لقوا صعوبة جدا in tools. يعني مثلا the same sorts of tools اللي مثلا in the web 2 world مش موجود في الويب 3. فلقوا ان خلاص البيفت بتاعهم كان ايه، ان خلاص يعني بدل ان احنا try to build a dApp خلينا ان احنا يعني ايه become more of a technology toolkit. فهي that's third web. يعني development is complex, it's very fragmented, وبعدين موضوع security. فاحنا we're trying to simplify, streamline, ونخلي things secure. Okay, وهوريكم يعني what I mean by that. بس يعني إيمان أنت قلتي كلمتي على smart contract auditing. ده من ضمن الحاجات احنا عندنا يعني من ضمن التولز اللي عندنا is we have smart contract templates that are easily deployable that have been audited, right? And you have access to the audit reports for them. And يعني you can use them زي ما هم أو you can also build on top of them. يعني you're building على secure foundation. Okay, now how do we do this? يعني إيه? When I say إن إحنا we're a Web3 development framework, معناها إيه؟ يعني what are we providing? يعني it's tools and it's infrastructure. Okay? أنا كلمت شوية على smart contracts. عندنا smart contracts. عندنا SDKs in programming language, very common programming languages, JavaScript, TypeScript, React for front-end development, عندنا Python, عندنا Go SDK. دلوقتي احنا we launched gaming. فعندنا if anyone يعني بيعرف ال SDKs في الgaming عندنا حاجة Unity is a big game engine. عندنا Unity SDK. The idea being is إن عندكم SDKs that make it easy to interact with your digital assets and your smart contracts and to interact with blockchains. We have UI components. We have tools for deploying your own smart contracts. وبعدين كمان عندنا حاجة اسمها Explore, which is a smart contract marketplace. Think of it as like an app store for smart contracts. We have our smart contracts, and then builders of smart contracts can publish their smart contracts عندنا at third web على أساس it's available to other developers. It's an opportunity for discovery of other smart contracts. وبعدين there's infrastructure that's involved as well. أي حد مثلا if you've tried to do Web3 development, كمان there's details around the blockchain, dealing with the blockchain. يعني you need an indexer to index and read data from the blockchain. You need, we talked a lot about wallets. يعني كلمنا شوية, I think إيمان أنتي when you were talking about account abstraction, يعني في حاجة gasless transactions. I want to be able to support مثلا in to pay the gas on behalf of my users. Fiat on-ramp, يعني شركات كبيرة big brands مثلا لما بيعملوا حاجة Web3 دلوقتي معظم الكونسيومرز اللي عندهم are not Web3 natives. ما عندهمش MetaMask, ما عندهمش Coinbase wallet, ما عندهمش الحاجات دي. الناس مثلا عاوزين ان هم يعملوا تشيك اوت بالظبط زي امازون, ان بلاش ما اعرفش مارك ما اعرفش ايه الايث ده, and I just want to swipe my credit card as they say in the States. The fiat on-ramp is a way of like, of bringing fiat currency, US dollars, on and to be able to buy assets. فاحنا we take care of these things in our toolkits. Okay. Now, أيمن هنا yeah. دقيقتين يعني أصل أنا عايزة أعرف طريقة السؤال إزاي نحطه في الشات كله وبعد كده نقف ولا تبقى إزاي؟ لا أصل أنا واحدة من الناس عندي أسئلة كتير على الجروب اللي أنت اتكلمت فيه ده. اتفضلي. لا اتفضلوا. أنا عايزه يكون interactive كده مش خطبة. خلاص اللي أنا عايزة أول سؤال هسأله بخصوص موضوع الإكسبلور اللي هو where I can publish my smart contract ده مفتوح لأي حد وهل ده بيتم من خلال سايكل معينة
والسؤال التاني متعلق بال different support مثلا wallets للستورج الفات on RAM بالجازز relayer. ده محصور بالبارتنرز بتوعكم ولا لا بتسبورت multiple like product؟ لا it supports multiple products. احنا يعني our values يعني احنا we have these values فأولا it's permissionless يعني for everything يعني أولا third web is not an API. مفيش centralized third web service. عندنا dashboard بس الداشبورد بتخليكي ان انت to deploy your own smart contract to the blockchain owned 100%. يعني it's owned 100% by you. وبعدين the pieces are composable. فأنا يعني معلش إيمان أنا I'll show you explore in a second. يعني وبعدين يعني يمكن I'll answer some of your questions there على الموضوع ده. مفيش مشكلة خالص. Okay. فخلاص يعني are there any questions يعني it's يعني احنا we want to help you build, we want to help you launch, and then we want to help you manage, right? يعني a Web3 application. So let me show you now احنا what I mean. Okay. Let's see here. فين هنا؟ هي دي. Yeah. Okay. So أنا what I'm going to do is هبتدي في الداشبورد بتاعنا thirdweb.com/dashboard. Okay. Is there a way in واحد to hide البتاع ده؟ عايز تهايد certain the toolbar ده. It's just like yeah okay. Is that I just want to move it كده. Okay. All right. So Anna, this is so first I'll start with Explore, right? So this is Explore. So Explore is the smart contract marketplace that I was telling you about. Yani the idea being is yani inti you can come here. We have popular contracts. Okay. So مثلا أنا عايز أعمل مثلا NFT drop. This is deployed by third web. كمان ممكن تشوفي it's audited. So you get some information. أنا كمان I can go into the landing page of the smart contract. ودلوقتي you can get the information. يعني kind of release notes. You can see the functions, the events that are generated by the smart contract. Okay. The source code موجود كمان. Okay. بس الحاجة الجميلة إن كمان if I want to deploy this I can deploy this to a blockchain by clicking deploy. We'll do that in a second. بس هي هرجع بس كده عشان تشوفوا. What kind of smart contracts عندنا? We have drops, NFT drop contract. عندنا marketplace. Elias مثلا wants to create an NFT marketplace. We have a smart contract for that. كمان عندنا, this is an example of a third party, مش third web, unlock protocol. هم عملوا a contract. الفكرة, this is a specialized NFT بطريقة إن هي زي subscription. It's an NFT where the NFT can have a subscription associated with it. It has an expiry date. عندها مثلا other attributes, can be time-based, and it can be used for sort of like different specialized use cases. فهي, this is مثلا an example of a specialized contract. We have ERC20 tokens. We have rentable NFTs. We have loot boxes. We have a pack. We have a lot of different types of smart contracts. So what خلينا نحن العنوان was deploying creating an NFT drop. فخلينا نعمل NFT drop. Okay. NFT drop معناها ايه؟ I'm an artist or I'm a creator. عندي let's just say artwork. عايز ان انا اعمل collection of these NFTs مثلا ان ممكن وبعدين بعد كده هعمل ويب سايت it's a landing page تخلي ناس ان هم يعملوا claiming of these NFTs يشتروا ال NFTs.
فأنا what I'm going to do هنا is I'm going to connect my MetaMask. Okay. دلوقتي I'm connected with my wallet دلوقتي. وبعدين احنا قلنا ان احنا عاوزين نعمل NFT drop. فأنا I'm going to go رحت على landing page. I'm going to say deploy now. فدلوقتي this is point and click interface. يعني مش لازم ان واحد يكون developer. بس احنا at the end of this احنا we're going to deploy a smart contract. فأنا I can say مثلا this is Ayman's Ayman art collection. ماشي. وبعدين خلينا عندي some artwork طبعا. فايه let's see عندي ايه هنا. just find something هنا. ماشي. Okay. معلش يا جماعة أنا usually I have a screen وعندي كده بس أنا عند ماما هنا في مصر عندي بس اللابتوب. معلش just okay so مثلا here okay the coolest NFT collection. All right. إيه كمان? That's the name of my collection. I gave it a description. بعد كده the payout settings. بمعنى primary sales لما الناس يجوا يعملوا claiming لل NFT مين recipient? This is on chain. Who will be the on chain recipient of the primary sale? يعني احنا هنظبط يعني in another screen هنقول يعني بكام ال NFTs بس في الأول who is the recipient? دلوقتي it's defaulting to my wallet. يعني this is my wallet, this is my MetaMask C3SF, right? This is my wallet address. ماشي. بس لو أنا عايز أغير وأعمل مثلا إيمان she sends me her your wallet address, your public wallet address, and I could put it here. كمان عندنا حاجة اسمها split contract. افرض ان انا عايز اعمل split ما بين مثلا انا ككرييتر ومثلا حد يعني مشارك معايا في الريفينيو. فانا ممكن اعمل deploy a split smart contract. The split smart contract انا بحط الوالتس والنسبة يعني لكل wallet of the split وبعدين ممكن احط split contract address هنا. Okay. نيجي بقى على الرويالتيز. الرويالتيز ايه is secondary sales. فمثلا انا رحت وclaimed ال NFT وبعدين عايز ابيعها على OpenSea. فال NFT owner بيروح بيبيع secondary sale. فممكن ان انا اقول انا كcreator او كartist 5% of the fee تيجي on chain to my wallet address هنا. Okay. So this is يعني configuring يعني the primary sales and the royalties. Okay. بعد كده آخر حاجة هنا is okay. And then I'm having trouble هنا man. It's my screen. Oh, I see. Okay. وبعدين هنا is the deploy button. احنا we have support for EVM chains. واحنا عندنا اللي هو Ethereum based chains. You can see here are the main nets that we support out of the box النهارده. وبعدين test nets كمان. Like, you know, these are the test nets. احنا كمان, if this was a Solana wallet, فلو my wallet was يعني had Solana in it, then Solana, I could deploy to Solana. Okay. فاحنا من ال values اللي عندنا is to be multi-chain. على أساس إنه you can use the exact same tools and you can deploy to any chain. يعني وإحنا يعني we will take care of the details, of the technical details of how to connect you to that blockchain. فأنا خلاص, I'm going to choose Gurley. Gurley is the test net for Ethereum. Test net معناها إن أنا عندي in my wallet عندي funny money. يعني مش بجد. يعني it's not for real. Like يعني أنت كdeveloper يعني if you go to حاجة اسمها faucets, في حاجة faucets for the test nets. الfaucets is يعني a service إن واحد ممكن you put your wallet address هنا and send me some fake ETH for testing. فأنا عندي fake ETH دلوقتي in my wallet فأنا I'm going to deploy to Gurley. So I'm going to say deploy now. هتشوفوا هنا
MetaMask is going to pop up. ليه؟ دلوقتي I'm paying the gas for deploying this smart contract to the blockchain. Okay. فيعني احنا لما الناس بيسالونا طب how much in عشان الواحد يستخدم third web احنا بنقول لهم it's free. كله free. You pay your own gas. You just have to pay your own gas. I'm going to go ahead and confirm the transaction. Okay. ولما transaction gets confirmed on the blockchain, عندنا smart contract. أو بداية smart contract. But the smart contract exists on the blockchain. Any questions واحنا مستنيين؟ يعني so far يعني because يعني أنا عندي شوية أسئلة. أنا عندي أسئلة. أنا عارفة إن الكود هو open، أقدر إن أنا يعني أخده as a developer. لو أنا developer مثلا وعايزة customize حاجة دي أكتر، أقدر أخده وأشتغل عليه. بس لو بتكلم إن أنا حد لسه جديد خالص، لأن في ناس هنا هتلاقيها عايزة بس it's a very easy way إن أنا get started ويكون عندي my own NFC. اللي أنت بتعمله ده حاجة رهيبة. السؤالين هنا، أول حاجة هل الكونسول ده أو الابلكيشن الويب انترفيس ده فيه customization؟ أقدر إن أنا مثلا أقعد multiple wallets إن أنا أقدر إن أنا أسبلت الكوست عليها، أو الرويالتي تروح لها. دي أول حاجة. الحاجة التانية، هل الرويالتي دي بتسبورت الابديت الجديد بتاع اوبن سي اللي هو لازم تكون بيمبلمنت يا ربي، اللي هو بيextend functionality the royalty. معينة They have a royalty registry. أيوة صح. Yeah. For this version يعني بصي يعني they just released it. احنا we have versions. So we have اللي احنا بنسميه open sea compliant versions of all of our contracts. Okay, so that's the royalty question. اللي أنا بعملها دلوقتي طبعا this is the dashboard. Okay. يعني the dashboard is open source. Okay. وبعدين احنا كمان عندنا ال SDK. Okay. ال SDK يعني مثلا يعني you can think الداشبورد بتاعنا is just application احنا we developed using our SDKs. فكل حاجة اللي انت بتشوفيها ممكن تتعمل او بتتعمل على الداشبورد دلوقتي ممكن in the SDK. Okay. فمثلا كمثال يعني okay هنا these are some of the examples. If I showed you all of our documentation مثلا يعني احنا we deployed a contract دلوقتي صح؟ I go to our portal and I say deploy a smart contract. Okay. Actually, let's do it here. Let me say EVM SDK, and let me say interacting with contracts. And then I think it's like getting a contract, connect to a contract, get contract from an ABI. Wait a second, where is it? Where is it? Yani, I was going to show you to deploy a smart contract. Where is it in the SDK? Send me overview, interacting, connect to a contract. Where's deploy? Send me deploy a smart contract. Deploy from source. Oh, no, I don't deploy that. Okay, المهم يعني أنا I could show you يعني في it's like the deployer. Okay. فمثلا هنا okay, this is just an example. يعني مثلا if an SDK, if I want to deploy a smart contract, I can deploy it using the SDK in a couple of lines of code. Wow. Okay. فأنتي ممكن إن أنتي to create your own dashboard for your application using our SDK. عندنا كمان templates كتير. فمثلا يعني all these templates هنا
if you just do this command on the command line with the template name. So if you look here, okay, if you look here of all the different kinds of things you can do, these are starter applications that yani, you run this command and it gives you sort of like the shell of the application. It's a running application, and then you can customize it بعد كده. واو. في عندنا سؤالين في الشات بس أنا مبهورة. Okay. وبعدها عندنا سؤال. أول سؤال من محمد ويلي: Are they like Anchor for podcasts؟ Sorry, is لو it like محمد Anchor? عايز لو محمد عايز يعني unmute ويعلق، كده كده عددنا قليل، فالتعليقات من كلنا عادي مش هتعمل خلل يعني. Yeah, what do they mean? Like, are you talking about third web? بيتكلم عن يعني الثيرد ويب بشكل عام. يعني I don't know if I would say Anchor. يعني احنا we're trying to be more like يعني مثلا GitHub or like يعني with SDKs, but for Web3. يعني احنا we're a development tools and infrastructure. That's يعني our focus. لو ده جاوب سؤالك يا محمد، قول لنا. لو ما جاوبش تعلق أو تعمل. في سؤال تاني من أمين بيقول: كنت فعلا شغال على فكرة تطبقها NFT من خلال الثيرد ويب، بس وقفت في صفحة الليندنج أو السايت، ووقفت في جيسون قبل جيسون فايل الكولكشن. كنت حابب أعملها 3 درجات وأميز عدد معين للندرة. فكرة الكستمايزيشن أيمن اللي هو عايزة أظبط حاجة الريرتي والحاجات دي، بس حسب معلوماتي ده بيتظبط في جيسون فايل، صح؟ That's correct. Yeah. And I can show you دلوقتي. فاحنا لو رجعنا دلوقتي على السمارت كونتراكت اللي احنا عملنا deployment. فدلوقتي we have a smart contract. Here's its address. يعني مثلا if I went to Girly Scan, we would see this smart contract owned by this wallet. ماشي. We have an explorer here, زي Etherscan. يعني you can interact with your smart contract هنا. You can make calls using the explorer. Okay. You also can get all of the events that are generated by the contract. Okay, here. So خلينا نحن نعمل اللي هو lazy minting. I think الأخ اللي كان بيسأل السؤال كان بيحاول إن هو يعمل اللي هو اللي هم بيسموه lazy minting. Lazy minting معناها إيه؟ إن أنا كcreator I'm going to upload into the smart contract the artwork and the attributes and the metadata, the media, as well as the metadata attributes associated with each of the pieces of art. Okay. فدلوقتي مفيش احنا ما عملناش اي lazy minting فمفيش actually any NFTs to claim دلوقتي في smart contract. احنا اللي احنا عملناه في smart contract بس ان احنا we deployed it. عملنا some collection level settings هنا which طبعا لو انا عايز اغيرهم ممكن اغيرهم. الحاجة المهمة اللي أنا عايز تعرفوا كمان في permissions على السمارت contract. فإحنا عملنا على our smart contracts role based permissions على أساس إن أنا the owner I am the admin. لو أنا حبيت إن أنا بشتغل مع مثلا زملائي فإحنا I can add wallets here and I can remove and add different roles. Okay. I can also لو انتوا سامعين عن حاجة اسمها soulbound tokens. This is the transfer here. If I want to make NFTs non-transferable, i.e. soulbound, that's a permission on our smart contracts. ففي permissions on these smart contracts ماشي؟ يعني بس عشان تعرفوا يعني there's that. خلينا نعمل NFTs. فأنا هعمل دلوقتي batch upload. Okay, أنا عندي, let's say I generated artwork. وبرضو what I did is كمان I created these JSON files اللي انتوا بتتكلموا عليه. So if I say batch upload, actually احنا عندنا في الapplication يعني اختيارين in the UI. Either you can use a CSV file, okay, أو you can use a JSON file. ماشي؟ فأنا عندي هنا يعني مثلا هنا, let's just say I have an example, very small NFT collection دلوقتي. I have a folder. In it, I have a single JSON file. And then I have 2 images in there.
Okay, when I drag and drop this in here, okay, now you can see the NFTs, okay, the images as well as the name, the description, and then the properties that are in the JSON. يمكن هو الأخ يعني this was the step يمكن اللي هو he got stuck on. يعني يمكن بتاع الفورمات بتاع JSON was is that right؟ يعني هنا the step. أمين علق لو اتكرمت سواء على الشات أو تأميوت. أنا مبهورة، عارف أنت اللي هو شوية وهطير من مكاني أصلا. if I go to the next step مثلا because it's like يعني I go to the next step هنا. Okay, so I uploaded الحاجة التانية بقى دلوقتي is I have a choice. Do I want to reveal upon mint؟ دي يعني أو some projects like to do حاجة اسمها delayed reveal. A delayed reveal has to do with rarity. فلو ال NFT collection اللي عندي فيها rarity وما أعرفش إيه, what I do is they will يعني do something called delayed reveal. A delayed reveal in في البداية, people when they claim, they just get a placeholder image and a name. Okay. وبعدين at some point الارتست بيجي ويقول خلاص كل حد اشترى دلوقتي هنعمل reveal. ف ده بيسموه delayed reveal. الريفيل بقى احنا we implemented it ازاي is I enter a password مثلا أنا that I only know مثلا password okay. وبعدين I upload my placeholder image, I give it a name, I give it a description, and then I will upload now and then I'll do the lazy mint. Okay. أنا مش هعمل كده بس يعني عشان بس تعرفوا إن في يعني a lot of functionality. And I'm gonna hit upload. I'm gonna say upload to NFTs. What is going on here? Hey, what's going on? Okay. Next. ايه ده؟ open الكونسول. لا خليني بس هعمل refresh هنا. Quick. Let me do this quick. Okay. The next reveal upon mint upload. Okay. فدلوقتي احنا بنعمل lazy minting. So what's happening دلوقتي? الartwork والattributes, the tokens are being uploaded into the smart contract. فأنا دلوقتي I'm paying gas. الحاجة التانية اللي بتحصل behind the scenes واحنا بنعمل كده برضه في ال SDK. أنا ما اعرفش انتوا سامعين عن حاجة decentralized storage, حاجة اسمها IPFS. Yes. فاحنا كمان we're uploading the artwork to IPFS for the user and pinning it to IPFS. For free? For free. Wow. أنا بتكلم على pinning service. Yeah, احنا we pay for the pinning أنا فاهمة إن IPFS هي for free by default, لكن ال pinning service نفسها مش not free. That's correct. That's exactly right. فدلوقتي we have 2 NFTs in the smart contract owned by nobody. Nobody owns these yet. Because again, I'm just the artist. I uploaded them into the smart contract. اللي ناقص بقى بعد كده is إن أنا to set up what's called claim conditions. The claim conditions احنا قلنا it's going to be a drop. A drop is يعني is phases. فعادة بتشوف مثلا sometimes people بيعملوا مثلا private pre-sale. Okay, مثلا. وبعد كده they have a second phase, they call it a public phase. فهنا what I'm doing is I can set up the phases. إمتى بيبتدي الphase. In this phase, Cam, I want to make available in this phase how much I want to charge مثلا. Okay, فهنا بقى أنا ممكن أقول okay يعني I want this to be 0.1 ETH. أو I can choose يعني other native currencies. أو لو عندي ERC20 فمثلا يعني احنا we launch an Arabs in blockchain token وبعدين عاوزين نعمل NFT claim إن مثلا
واحد بيدفع Arabs in blockchain token, you can use that ERC20, your smart contract address هنا كمان. Wow. Okay, I'm going to say 0.1 ETH وبعد كده we said it was going to be public, it was going to be a private. If I want to say only specific wallets, I say only specific wallets. ممكن ان انا بقى بعد كده I upload a CSV file of wallet addresses as well as the max claimable per wallet into as an allow list. Or if I want it to be public, then I just say any wallet. وبعد كده I can also say for any wallet how many can be claimed per wallet. أيمن أنا هقطعك هنا، أنا بس هسأل السؤال، كل الكونفيجريشن دي كلها بتبقى enforced on chain صح كده؟ That is correct. So this is يعني for the smart contract people out there, the allow list is a Merkle root stored into the smart contract. Okay. اوكي مدهش، أنا بس يعني عارف مبسوطة جدا. طب كويس. طب على الأقل يعني في واحدة مبسوطة. لا أنا في ناس مبسوطين كتير. لا ما والله بجد ده رائع. فبعد كده I say save. Okay. I'm going to save just one claim phase دلوقتي. بعد ما نخلص الموضوع ده I'm paying gas again ليه؟ Because we're writing to the smart contract. Okay. فلما ده is done خلاص the drop is ready. يعني it's claimable دلوقتي. It's public. فدلوقتي we save the claim phase. فاللي ناقص دلوقتي بس ان انا I need a web page او حاجة على اساس ان الناس ممكن connect their wallet and they can claim one of these NFTs. عندنا no code option. If you go to embed هنا يعني تشوفوا هنا there's an iframe هنا down below. Okay. You can kind of customize it. Let's say I want to أنا بحب dark, right? فمثلا I can customize this. As you can see, this is fully functional. It has a connect wallet, and then it has a mint button here. لو أنا عندي مثلا my website, I just cut and paste this iframe, أحطها على ال HTML page, you will have this component running. So you're ready. You can launch an NFT like كده, like يعني no code. Use the dashboard, deploy your smart contract, configure your claim, upload your artwork, configure your claim conditions, take your iframe, put it onto your website. You're done. We're ready to go. الcoders are out there. لا يعني now this is where you want to use our SDK. فمثلا يعني if you're building it from scratch يعني here like يعني example lines of code. مثلا so مثلا if I'm in a React app when I مثلا just to connect to my contract. We have a simple hook called use contract in our React package. And it's as simple as just use contract, pass in the contract address, and then the type of contract. That's it. I'm connected now to my contract. I have a variable دلوقتي that's connected to my contract. Okay. And I can do now that I have a contract, and I can make يعني calls on that smart contract. فمثلا if I want to get the balance of a particular wallet, this is the function call for it. To claim an NFT, مش احنا قلنا دلوقتي ان احنا عاوزين نعمل claiming مثلا, here you go. Here's your code snippets. The lazy minting اللي انا عملته ده يعني بلاش ان احنا نستخدم الداشبورد. You want to do it programmatically. اهو build your JSON metadata array and then contract.create batch with your metadata. You can see the metadata here. مثلا the name, the description. If you had attributes, تحط attributes in the JSON. أسهل من كده بقى is you could also just come here and do our NFT drop. يعني مثلا what? You do the NPX third web latest create NFT drop at the command line. It's going to build you a project and everything, download, install everything, كل الpackages and everything, and you have a running app that's a landing page for claiming an NFT. You can then بعد كده تعمل styling, do your own custom styling, يعني put your smart contract addresses in there,
and وكده يعني. So that's the idea يعني, that's the loop انت of متخيل انت يعني. رحمت ناس قد ايه؟ انت متخيل؟ انت مش متخيل يعني. لا لا بصي انا بقالي سنه بعمل الحكايه دي، فانا I know the power of what we do. عشان كده انا اللي مبسوط علشان انا هنا معاكم، علشان انا نفسي ربنا ان يعزك. يكون في ناس في المنطقه يعني عندهم المعلومات ديت، على اساس ان احنا نكون عشان المره الجايه لما المرة ان الجاية شاء ما الله تنزل مصر يكون حاجة in person event حاجه in وبنimplement person سوا. وبس كده. اكتر من كده ايمان، انا نفسي في ايه؟ انا نفسي ان احنا نعمل هاكاثون. واحنا شغالين على هاكاثون على فكرة. ثواني، احنا شغالين على هاكاثون بس على مستوى مينا ريجن. فيعني يا ريت حاجه زي هاكاثون او كده. انا نفسي ان انا يعني اشوف developers building stuff يعني great ideas وكده يعني. فاحنا يعني I didn't even show you contract kit يعني. احنا انا كلنا مستنية معاك عشان في أسئلة كتير والناس مبسوطة، حتى الناس النون فخلاص تكنيكال منبهرة. خلاص يعني. انت اللي عايز يسأل السؤال يعني حد unmute عنده او أسئلة؟ اميوت يا جماعة، احنا عددنا مش كبير. انا سؤالي هنا متعلق. اول سؤال شوية عشان انا شوية بشتغل سمارت كونتراكت بقالي فترة، ف giving more options بيجي with a price ان انت بتكبر deployment cost بتاعتك والتشيكس اللي بتتم على لو انت بتعملها كده. انا لسه عايزه اشوف الكود بصراحه بعد يعني بعد الميتنج هقعد كده وانا معاه براحتي. بس بدرجه من الدرجات يعني ايه اخبار الجاز يعني اخبار ثمن الكوست اوف deployment and the cost of interacting with the contracts, the function so itself. so يعني احنا we have a gas estimator هنا. Okay. Wow. So the gas estimator وبعدين كمان احنا we have in our SDK. This is just using our SDK. So our SDK has a gas estimator اللي بتخليك ان انت تعمل estimation of any write. يعني gas is only for write transactions to the blockchain. So these are the main writing transactions to our pre-built contracts. And these are the costs in Ethereum. Okay. So what I mean is like يعني مثلا the contract creation, this is a one-time cost. Okay. احنا we implement الموجود, we implement ERC 721A as the base contract. Wow. يعني, okay. The setting of the claim phases اللي احنا اتكلمنا عليه ده, مثلا every time I change the claim phase, it'll cost me this much. Every batch I upload will cost me this much. It doesn't matter how many pieces of artwork are in it. يعني مثلا one piece of art or 1,000 pieces of art, it'll cost that each time I do a batch upload. وبعدين هنا, this is the gas cost of claiming. My customer اللي هيجي and claims my claims, then this is what they will pay in gas. So مثلا I was 0.1 ETH, right? My cost was 0.1 ETH. The total cost will be 0.1042 would be the cost. Wow. طب السؤال التاني أيمن، لو في حد هنا حابب يcontribute، أعتقد إن أنتوا بتأكسبتوا حاجة زي كده. مثلا حد حابب يقدم مثلا فكرة بروجكت جديد أو كونتراكت جديد، ده من خلال اكسبلورر غير ولا هو ده الطريقة الوحيدة إن أقدر أقعد بيها فيتشر للثيرد ويب؟ اولا يعني our repos كلهم open source مثلا. فاللي عايز مثلا ان هو to submit a PR, you're open ان حد to submit a PR. Okay, and then our engineering team will look at it. Okay, that's يعني now you're contributing to third web directly, right? Like now you're contributing directly to third web. بس the other option is كمان خاصة in the smart contract side واللي احنا كنا بنتكلم عليه ده. I didn't even talk about contract kit. The idea behind contract kit is okay, احنا خدنا our smart contracts كلهم وعملنا deconstruction عليهم كلهم بطريقة إن now what you can do is using our contract kit, you can take our base contracts and then you can build on top of them.
You can also take, or maybe you have your own base contract, but you want extensions. فمثلا كمثال يعني مثلا انت you have your own 721 بس ما عندكيش Taking let's say feature delayed, أو lazy mending feature. you don't have delayed reveal. You don't have delayed reveal, but you want it. You can take and you can import our extension. And then, you know, there's a couple of methods you'll have to override. And then that's it. And then you would have delayed reveal. Wow. معلش, for the technical people, اللي مش technical معلش, يعني I'm going to show something that's, يعني hopefully this really blows your mind. If someone is doing Solidity development, يعني I want to show you this. So you can go like this, okay, third web. We have third web CLI tool, and I just say create. Okay, what do I want to create? I want to create a smart contract. I'm going to name it Arab smart contract. Mashi? That's my project. What framework do I want to use? Hard Hat or Forge? بتهزر. Okay, I just happen to have Hard Hat installed, so I'm going to use Hard Hat, okay? And then I'm going to name my thing like, you know, Egypt contract. Okay, so what will be the name of my smart contract is Egypt contract. Do I want it empty? Wow. Do I want to extend our 721? We have 1155, we have our ERC20. We're doing this with all of our contracts. احنا بدأنا بالERC 721, the 1155, and the ERC20. ERC20. What extensions do I want to add to my contract? Do I want just the basic one? Do I want it with delayed reveal? Do I want it to be a drop? Mashi? Wow. Okay, this is going to take a long time علشان الانترنت اللي عندي. Okay. مصر جميلة. Okay, best if I now bring you to my like example هنا. Here's an example I did قبل الاجتماع. What I'll end up when I end up with is a project that looks like this. Okay. تعيطي من الفرح. من الفرحة. All right. So Ed reveal, this is like, and you can see here, I have a contract. يعني the whole structure, okay? And يعني I can start building on top of this. When I'm ready to deploy, let's say I'm a developer and I'm testing, I just want to test my contract. ماشي? I just want to test it. بدل ان انا اعمل deployment, I don't know if you've ever tried to deploy using Hard Hat or Forge. It's like you have ABIs, you need private keys, you need to do like some things to like yani actually deploy your contract. I can just go npm run deploy in my project. It's going to compile my contract. Okay, it's going to compile my contract. It tell me if there's any errors. And for الآخر, it's going to take me, it's going to upload the contract to the same dashboard. And now, Anna, I can deploy my smart contract across all of the same blockchains just using my wallet, like just connecting my wallet to the dashboard. Oh. Okay. فمعلش يعني فايه انا لا انت فايه انا هعيط خلاص. بس is support only for EVM compatible network? صح كده؟ For the contract kit right now, لا احنا we support Solana and Solana. The contract kit is only, the contract kit دلوقتي is only Solana as the, yeah, so here you go. Okay. فشفتي, now I'm on the deploy page and this is my contract, right? And now I can, احنا بنعمل command detection lil extension. So if you extended using our contracts, okay, so let's just say that like this is going to be a, you know, contract, my contract, and I'm just going to give it like a symbol, and here's yani Sora Kida, just let me just do this. Okay, let me deploy this. The cool thing is that yani our dashboard will detect the features
بطريقة in all those things that you saw me be able to do with the third web contract, مثلا, because this implements our things, you'll be able to drag and drop the lazy minting, all of the مثلا, the royalty stuff اللي I showed you, and the settings page, contract metadata, كلها is like detected على dashboard. فدلوقتي you have the same functionality for your smart contract that you saw with the third web smart contract. مش بس كده بس إيمان, like أنا لو بعت يعني if I at this one فين like this link يعني if anyone's interested يعني right, all I have to do is send you to this link and you can deploy the same contract على فكرة. Okay, so think of deploy as being like you're testing as a developer. When you're ready to create a landing page for it, then we have a different tool. We call that release. But when you run that, it essentially gives you the landing page that allows you to write the README and version, give it a version number, and give it all of that. The same thing اللي احنا شفناه on the Explore هنا مثلا, like يعني بصي, this is a third party. They have different versions of their contracts. So you have versioning of the contracts. You have a README. You can link to resources. You can connect, you can connect your socials كمان على أساس الماركتينج وكده. that's بقى يعني أخيرا وصلت لسؤالك الأول, which was like يعني, so you can publish دلوقتي on the Explore page. You can think of it as curated by us يعني علشان موضوع security دلوقتي إيمان, عشان موضوع security we don't want يعني we allow anyone to publish, right? You can publish, right? Best for us to feature it on Explore, like you can see here, audited. I click on it, you have access to our audit. Okay, this is our audit. Okay, this is our audit. If the contract is audited, احنا we flag it and we tell you it's audited. Now there are some contracts that aren't audited, right? Like مثلا this one is coming from a third party, it's not audited. فالموضوع لسه علشان يعني عشان موضوع security أو كده, the ones we feature دلوقتي is you publish it and then في form that you submit عندنا مثلا بالطلب, and then احنا بنعمل review of the contract وكده, وبعد كده يعني we approve it or we don't approve it. واو, ده رائع. انا يعني خلاص فقدت القدره على ان اجمع الكلام على بعض من كتر ما انا يعني مش متخيل دماغي مش بتنور, دي بتولع دلوقتي. ايه ده ما شاء الاسئله الله. اللي عندكم؟ في حد عنده اسئله يا جماعه؟ طب ممكن لو تكرمت ايمن, انا شفت في الاس دي كي ان انت you can create a contract او app. when it's come to app, Yeah, انت بتتكلم ان احنا ممكن يبقى عندي زي scaffolding للويب ابلكيشن لل NFT بتاعتي او whatever. yeah, that was the other thing. فأنا هنا, the other one I did was, I just did app. This is, yeah, I can show you هنا. يا ريت عشان انا هعيط اكتر. Okay. هعيط اكتر. Okay. انت فاهم غلط. فهنا, okay, so if I said third web, يعني نعملها مرة تانية هنا. Okay. So we're going to do create. All right. I want to do an app. Okay. This is going to be called Eman app. الله يعزك. Okay, EVM al Solana مثلا. I'm going to do EVM. What kind of app do you want? These are the frameworks currently we support. Next.js, Create React app, or Vite, right? If I select Next.js, you'll get حاجة زي كده, this project right here. This is it. ماشي, okay? يعني this is the project. يعني it's a basic project. It's downloaded everything. And it's a basic app. If I come in and I just say npm run dev, okay?
and show you the app. It's just كده. It's a basic app. What does the basic app have on it? It has some text on it. It has a connect wallet button. Okay. It's fully يعني we look at the app هنا. I'll try to make this bigger. هي بتظبطني بس موضوع الانتجريشن مع الوالت وانا كاستمايز زي ما انا عاوز، صح كده؟ Yeah, فبصي, this is how you connect the wallet عندنا. Okay. There's a provider. Okay. You wrap your app in a third web provider. فهمتك. Okay. Has different parameters. You choose like يعني مثلا if I want this to be girly, I can say girly, right? Like we have different chains that we support. وبعدين if I go to my index, okay, and you just look for connect wallet. So we have UI components. من ضمن الحاجات اللي أنا في البرزنتيشن قلت إن we have SDKs وعندنا UI components. فمن ضمنها we have a connect wallet. Okay. It's as simple as that. Yeah, it has some parameters that you can set up وكده يعني like يعني بس this one يعني is going to, if I say disconnect and I say connect, يعني you can see what's supported sort of out of the box, either MetaMask, Coinbase Wallet, or Wallet Connect. If you go to Wallet Connect, يعني Wallet Connect is like there's all kinds of third parties that implement Wallet Connect is protocol for connecting. ده رائع. يعني مش عارفة أقولي بصراحة، بس أنا مبسوطة جدا وفرحانة جدا يعني إن إحنا عملنا السيشن دي بجد. يعني أنا مش متخيلة أنا فرحانة قد إيه باللي اتعمل ده، وقد إيه ده هيسهل لناس كتيرة بادئة في المجال إن هي مش صعب. even الناس اللي هي يعني عايزة تبني، مش بس artist، حتى الناس اللي عايزة بس تطلع بحاجة POC بس تجرب الموضوع وتشوفه. وده بيأد كوست كتير، لأن لو أنا هعمله from scratch أنا I have to spend lots of time أصلا عشان خاطر إن أنا أبيلد الحاجة دي وتست و make it secure يعني. Yeah. وبعدين زي ما قلت لك يعني احنا مش بس يعني this is the basic scaffolding. لو if you go to our portal and you go to templates, right? يعني هنا we have فين templates هنا, right? يعني I could have said npx third web create and give it a template name. But we have all kinds of templates back هنا. So if you're looking to do an NFT staking app, you want to do an NFT gated website, مثلا انه يعني NFT gated website اللي موجودين is like يعني مثلا انا عايز ان انا اكون عندي section في الويب سايت exclusive للهولدر بتوع ال NFTs دي، بتاع الهولدر بتاع ال NFT. You do npx third web create NFT gated website, احنا will give you the scaffolding of an app that looks like this. Okay. يعني where it's like you connect your wallet and then the validation happens and then يعني and then if you want to view the source code, you can come here and يعني if you want to يعني take it and clone it, go take it and clone it and run with it. واو. أنا كبهير انبهرت بس كده. أنا كبهير انبهرت خلاص. يمكن الشهر الجاي نفسي انه يعني مثلا يعني people share their projects بعد كده. It's like يعني I played around with building a NFT website or يعني عايز اقول لك ان احنا بنعمل زي منتورشيب يعني بشكل يعني للطلبه اللي في الجامعات. اكتر ناس بيبقوا عايزين يبنوا، بالنسبه لهم الجيتنج نولج صعب قوي. ف تول زي دي لما طالب في جامعه يقعد بس يذاكر ويفهم البلوك تشين ويبقى عنده طريقه سهله ان هو ينتجريت مع التول دي ويستخدمها ويطلع بيها الجرادويشن بروجكت بتاعه، تبقى حاجه رائعه. فدي حاجة أنا يعني بشكل أساسي عاجباني أكتر كمان عشان دي. يعني أنا ديفلوبر وبستخدم الحاجات دي وبتاخد مني وقت كبير ده والجزء التاني بشوف الناس اللي هي النيو كامرز ازاي as developers يعني ازاي ده بيسهل لهم حياتهم. فده رائع، غير بقى موضوع الهاكاثونز اللي احنا أصلا بدرجة ما شغالين عليه.
احنا هنستأذنك ان احنا هنزعجك كتير الفترة الجاية whenever ان احنا بنعمل activity educational يعني للطلبة في الجامعات بالذات او الناس الديفلوبرز في المين واحنا ريجن. كمان عندنا قسم we call developer relations اللي هم they are more responsible for hackathons وكده. انا بشتغل مع ال real projects. يعني اوكي. قصدي اقول like يعني if you're a company building web3 or you're a startup building web3 يعني then it's my team gets involved with those projects على اساس انه to help them from 0 to 1 get from 0 to 1 with their projects. بس يعني طبعا الجروب ده يعني بصوا انا يعني I'm in the Telegram group. يعني كمان is my Twitter هنا. يعني connect with me on LinkedIn. و ويعني يا ريت ان انا يعني افرح جدا يعني ان انا يعني just a see web3 development ما third web مش third. طبعا انا I think we have a really nice solution بس يعني اهم حاجه ان هي تكون يعني it's really the future. فيعني فرصه للمنطقه يعني بجد يعني ان هي يعني to really kind of leapfrog. يعني consider me يعني اخوكم يعني واي شرفتينا والله. سؤال there's no stupid questions trust me there's no stupid questions. كلنا beginners في الموضوع ده. مفيش حد يعني الاكسبرت يعني شغال في الموضوع ده سنتين. يعني I'm not talking about Vitalik okay مش بتكلم على Vitalik ده انا بتكلم على الناس العاديين. يعني regular developers يعني the experienced person is 1 year of working so you're not behind يعني at all. يعني احنا لسه في الاول خالص في الموضوع الويب 3. بجد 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 أيمن، أنا شاكرة جدا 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 على وقتك وعلى كل المعلومات القيمة جدا اللي شاركتها معانا. بجد مش عارفة أشكرك إزاي، وإن شاء الله المرة الجاية بس عرفني قبلها إن أنت نازل مصر إمتى، نظبط حاجة in person gathering لكل الكوميونيتي ويكون في حاجة أكيد، وإن شاء الله تكون كمان هاكاثون. إحنا أوريدي شغالين على حاجة زي كده بجد مش عارفة أشكرك إزاي بجد. لا انا ده يعني اولا شغلي. يعني انا يعني وبعدين انا I'm very passionate على الموضوع ده على فكرة. عشان كده انا دخلت فيها يعني عشان انا من سنتين بصيت ولقيت ولما شفت ال NFTs قلت واو. اول مرة الاقي like real world application. يعني by real world meaning like يعني it's not cryptocurrencies. We're not trading cryptocurrencies. يعني أنا اشتغلت كتير في finance. It wasn't finance. It was like like an end user application. I was like, wow, wait a second. لا دي حاجة يعني it's a paradigm shift. يعني فأنا يعني أنا متشكر يعني على يعني الفرصة يعني إن أنا أتكلم معاكم كده. وان شاء الله المره الجايه انا يعني طبعا جاي المره دي اجازه مع العيله بس يعني المره الجايه ان شاء الله يعني I'll give you heads up. اوكي خلاص، ان شاء الله ان شاء الله نكون مظبطين حاجه كبيره كده تفيد الناس كلها وان شاء الله يكون احنا كوميونتي نكون اكبر واكبر واكبر يعني، ويكون في اسئله اكثر عمقا ليك. وباي ذا واي الحاجه اخر كوميرشال اللي عندي دلوقتي اعلانات ان انا اقول لكم يعني الديسكورد عندنا is very active with builders and developers and the community is very strong. يعني if you want support كمان come to the Discord. يعني our engineers are there. أنا هناك. يعني if you come to our Discord just يعني at Amen يعني يعني wave يعني هنجيلك بالاعلام هنجيلك بالاعلام. محمد محمود عايز رفع ايده، اتفضل يا محمد. أنا صوتي واضح دلوقتي؟ الحمد لله اخيرا. طيب أخيرا. طيب بجد it was amazing. يعني في ديتيلز أنا منظور يعني لسه ما دخلتش في الإثريوم كديفلوبمنت
بس لا it shows how much power يعني the tool you are providing how much powerful it is. طب أنا سؤال بس يا أيمن كده يعني something we are building ماشي the project I'm working in وكنت عايز بس أسألك لو you can help me اتفضل. with this. احنا we are building a metaverse خلاص. ماشي. we are not planning to mint our own token يعني مش هيبقى عندنا التوكن بتاعنا. we are trying to يعني seeking a stable coin instead when it comes to the internal economy والحاجات دي. okay Okay. so Okay. for the governance we wish to like having the governance through the NFTs. Because ماشي. as a metaverse, we will have like يعني some pre-minted NFTs. Well, NFTs they will hold the what we call the voting power. Something like يعني one NFT will hold like 1,000 voting power, other will hold like 500 voting power, and we wish to use this in the governance. Have يعني أنت did you have يعني اشتغلت مع حاجة زي كده يعني أو شفت حاجة زي Yeah. احنا عندنا في حاجة يعني احنا عندنا for a set of smart contracts يا محمد يعني that are specific to governance. Okay. فأولا I would say that like يعني مثلا the tiers of governance being used using NFTs. What I usually the projects will use an ERC 1155 for that. بمعنى ان عندك مثلا token ERC 1155 is like copies of the same token. So you could have like level 0 would be token 0 مثلا. Level 1 would be token 1. You can issue the number you want of each. Okay. فهمت so far? وبعدين we have something called احنا عندنا حاجة we have a voting smart contract. Okay, so we have a voting smart contract كمان. The voting smart contract allows you to يعني set up the rules associated with اللي انت بتتكلم عليه ده مثلا. يعني انه you point the voting smart contract to the address of the other contract, like of the NFT that you're talking about, and then use that يعني, and then from there يعني now that they have governance, then the voting contract allows for proposals, and you can set up the thresholds for like يعني مثلا اللي عايز يعمل proposal او حاجه زي كده في governance لازم ان هو يكون عنده level معين وبعدين they can issue a proposal on chain. Sounds interesting. طب أنا I will check the documents. I'll try to find it وأحاول لو في أي أسئلة هبعت لك. Okay. ماشي. No problem. Okay. شكرا يا أيمن. شكرا. في حد تاني عنده أي سؤال أو أي تعليق؟ البنات بتوع جامعة الأزهر لو عندكم أي سؤال متعلق بالNFTs أنا بحرجكم على الهوا. حد عندكم أي سؤال متعلق بالNFT؟ طيب خلينا end السيشن. بجد بجد شكرا ليكم كلكم على الحضور الطيب. كل سنة وانتم طيبين وسنة سعيدة. يعني شكر كتير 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 ليك أيمن بجد على السيشن الجميلة ديت. خلت بداية السنة حلوة بجد. خلينا نقول كده انت بدينا السنة مع بعض ببداية مميزة جدا وعارفة انت اديتني بوش كده لا السنة جميلة ان شاء الله. شكرا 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 وشكرا ليكم كلكم. كل سنة وانتم طيبين. شكرا يا إيمان. شكرا كلكم. اوكي. باي باي. عفوا. مع السلامة يا جماعة.